فيصل بن منيف في خافقي هم، يلي كثر مفهمك تفهم علي، دامك على ما قيل صاحب وابن عم، قابل قضاك وفي يديك القضية، وش قولتك لقالوا الناس لي نم، وانا عشقت الطير عشق البنية، وجدي على اللي لا كفخ خمها خم، اللي لي سمي نومس سمية، من قو شلفة مخلبة كنها السم، مع اللحم تنثر شظيها شظية، واللي تطعم منسره لذة الدم، ما ظن تعرف للفريسة هوية، اللي وقف ضم الفخر والثنا ضم، واللي التفت سمت عليها البرية، واللي اعتنق تبدا السما كنها الام بالانجليزي ونخوتها يا عربية، ولا كما نبل على مضربه هم، راعيه في ذبحه يخاف الخطية، لا راج ما وسط الفضاء لمه اللم، ما بينهن ما غير تسمع هدية، لو قستها بالوقت والكيف والكم، كنهم وصى بالسمينة وصية، فعله يسابق قولته ابشر وتم، ومن الكرم لا صاد الجزية، وجده على شلوه قبل يقطع اليم، ولا جابه إلا صيت نجد العذية، ما يعسره يقطع من الصم للصم، لا شك ما يرضى يخلي خويه، هذا هو المطلوب والمشتهى جم، والناس يا ابن الناس تشرح علي، يا ابن الناس تشرح علي.